السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم بحاول أهزم ناس بارعين في هذه اللعبة. بدور على العرب، يعني ما مستحيل. يا كلبة ما لقيتي، ما لقيت غيري وربك كلب. اوكي طبعا بنستناهم عشان انا طبعا بروح عندهم. يعني كل دقيقة كل يا ريتش، وش يا ريتش ما أعرف. طبعا أنا بأجي مكان هذا أجنبي تقريبا، هذا عراق. الله عراقي، هذه سعودية، يعني كل الناس سعوديين. هذا سعودي، هذا سعودية، ها ها هاي عراقي عراقي، إي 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 إي. يعني العراقيين نفس لهجتنا، نفس لهجة السعوديين. يلا سيجما بوي. تقريبا ما ارتحنا، خلصنا من هذيك اللي بنت الشاشة سوداء، جتنا سيجما بوي. طبعا سيجما بوي نشبت في راسي، سيجما بوي oh my god، سيجما بوي نشبت في راسي، عارفين حتى اغنيها في المدرسة ما ادري ليه. فتقريبا ابى هذا يخسر، ابى هذا يخسر، هذا يخسر، هذا يخسر. الأجنبي طلع الحمد لله. مهن ما ادري بعيد، ابشري ما ضيع، ما ادري ليه يقعد يكلم بنات. تقريبا تكفون ما العب مع احد. هذولي بس ما كنت اتكلم معك بدون ملابس. لا لا ما قلت ملابس، ما قلت ملابس. شكرا الناس معلق عندها. تقريبا هذول ما تبي يخسرون، ما تبي يخلصون. بدخل هذول معهم لأن تقريبا oh my god أنا ما عندي هنا ننقز، أنا ما عندي ننقز. oh my god هذا واحد يشبه أخت مسهورة، إيش مسهولة؟ طبعا تقريبا أحسن. نوبة نوبة تحت نوبة، ما أدري ليش قاعد يقول نوبة. أنتي خذيها، وما حد يرجعها علي أحسن أحسن. غير ملابس، استغفر الله. لا أحسن قولي لا. تقريبا القنبلة عنده، ما في أحد. Oh my god خذها خذيها أحسن بسرعة. Oh my god جت علي، كيف جت علي؟ What انضمام قصدي. يما حرفيا كويس ان عندي وقت كثير. انا حاقدة عليك، حاقدة حقد غير طبيعي تقريبا. يا رب ما تاجي القبل عليه، عشان كذا طول اليوم انا جنبه ما ادري ليه يقعد يلحقني. لا اما خذي بس خذي دزيها، ما ترجعينها. النت عندك معلق، والله لو كنت تشوفين الفيديو، والله لو كنت تشوفين الفيديو النت عندك معلق، والله النت عندك معلق. ليه تقهرين انت النت حقك؟ Oh my god بوه لحقت في اخر لحظة. Oh my god oh my god الابيض خاص ينتقل الى رحمة الله. الابيض Oh my god oh my god ما عرفت ادعس عليه. طبعا طول اليوم بقعد في هذه هي نوبة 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 صدق نوبة. ها والله ما تاخذها مرة. ها اعطيتك اياها، اعطيتك اياها. نوبة يا نوبة، نوبة يا نوبة، خذيها والله ما ترجعينها تكنزك. Oh my god اختي تشبح ايبادي. قولي hi بس السلام عليكم. لا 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 لؤة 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 أبى أنقز. لؤة مالت عليك noob. لؤة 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 لؤة. أنا قاعدة أقول كلمة السر لؤة، كلمة السر، كلمة السر لؤة لؤة. يو سعودية، how are you? How are you? How are you? How are you? على النوبة مع النوبة. خلاص امزح والله ما مت كثير أنا، هذول قاعدين يموتون كثير نوبات ذولي. هذا أكثر واحد فنانة والله. ها شكرا. ها يتغزل تغزل تغزل تغزل. ايه خليك للحين. ها سكران. العفو والله ما حد ياخذها الا انت، والله ما حد ياخذها الا انت، انت اللي تقريبا احسن. خلي النوبة ذيك تموت. انا حاقدة ما خلاص الاسود، انا اسف ماني حاقدة عليك، بس تقريبا هذاك اللي يقول ها فنانة ولا مزينو يتغزل بعد. الحمد لله والشكر، بس احسن وما حد ياخذ القنبلة اللي انت تموت عدل. هاي يا ربي تاخذيها. مسوي مفضل معطل. اي والله صادقة مسوي معضل. ها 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 ذاك يضحك قاعد اتقلب انا في كل مكان. ايه احسن موت موت. رجعيها رجعيها والله لا اعطيك اياها تموت شهر شهر. اعطيني اياها. لا مالت على ذي الاشكال. أو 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 أكلي كيف جابتها عندي؟ Oh my god الصدمة كيف جابتها عندي؟ هذا ليه؟ هذا هي نسوي معضل. حاط فيديو، ايش ذاك الفيديو؟ حاطة فرينة يعني معضل كذا. لا مستحيل. Okay اكيد في بزران، يعني بزران لا مستحيل بزران في هذا ال map، ما في الكبار اللي يلعبون زين. هي شافت تقول انا وريش. ها اي والله شافت تقولها. شافت تقول انا وريش من زمان وما حد ياخذ انت. انا حاقدة على البنت هذيك هي والولد هذاك اللي حاطه. ليه يقعدون يتكلمون ما يحطون القنبلة على بعض؟ ها خذ والله ما ترجعها. اعطها البنت، اعطها البنت. ها شوفها صارت مزة. Oh my god Oh my god Oh my god والله ما حد ياخذها الا انتي تدعسين بعد. ها Oh my god ليش ما انكتب؟ و ليش ما انكتب؟ كتب ايش كتب؟ والله ما ألف إلا هاو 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 هاو. Okay خذيها. والله لو تدعسي لا أدعس أنت عليك ليوم القيامة. هاو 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 هاو. نزلنا صلعته، صلعة ميسي ذي، حتى ميسي ما يسويها. الهلال عمك، ما ادري ليه اقولها بس يلا. اتحاد ولا الهلال عمك اصلا؟ ولا اقول اتحاد اتحاد عشان امي. ما ترجعها، عطها عطها عطها، تلحقني روح عطها يا كلب. انا اوريك، انا اوريك يا خاصة. اوكي مو ناوية على مبزرة، والله صدق مبزرة. لا انا وانت، انا وانت تاخذها غصب. تعال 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 يا ارنوبي cutie. خلاص خلاص انت مو في cutie يا غدار. طبعا الحين بنروح ال server الثاني، مو server مع ناس تقريبا. تلعب okay. الحين قاعد نستنى. okay جاهز ليس جاهز تقريبا. انا ابى العب مع ناس. حرام، مش الحرام، استغفر الله استغفر الله استغفر الله. في ناس يدلعون كذا. وع اثنين، انا ما اعرف كم مرة فزت. ايش فيها؟ مين اللي ايش فيها؟ ياهو ايش هاهو؟ تقريبا صار ما حد يردها لي. ليش ما في نقز؟ انا ما ابى. تقريبا مين قال؟ انا قال وربي لا عرق. اكتبي زين يا بنت تيم، تعرفين تكتبين لا عرق؟ وش لا عرق؟ ليش؟ ليه؟ طيب إذا على السعودية ليش تسوون كذا؟ شكلها role، أنا متأكدة 100% إنها role. أنا متأكدة ال role يحطون سكنات كذا، ال role ما ال role يحطون هذا الوجه، ال role يحبون الشعر الأسود. طبعا ال role ما يحبون الشعر الطويل، فأنا حاطة شعر طويل عشان ما يحسبوني role. ال role ما يحبون هذا الهلال تقريبا. بعدين أنا جنب هنا، أنا باقي هنا بجهز هذا كله. أنا قاعد هذه جت الملابس، أحب هذا كذا كبير. wow والله حلو. دقيقة تقريبا أختي قاعدة تشبح فيلم في البيت، ما أعرف إنه هو فيلم ولا فيديو. ادعس عليك ادعس عليك، ما فهمت. طبعا أنتوا قولوا لي في التعليقات إذا تبغون يعني أصور لكم تجهيزات العيد وكذا ولا لا. اكتبوا تكفون، يعني أنتوا تبغون أوريكم تجهيزات العيد. يعني إذا قرب العيد، إذا قرب مو الحين، إذا قرب يلا اكتبوا لي في ال comment. Oh my god, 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 stupid, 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 stupid. It's stupid, it's stupid, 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 stupid. It's stupid, stupid, stupid. أبى أدخل، أبى أدخل. طبعا بندخل map تاني، أدخل map تاني، أدخل map تاني، أبى أدخل map تاني، أبى أدخل map تاني. طبعا ما لكم، أنا مرة معصبة. يلا ندخل. يا عمي النت زفت، النت زفت. 13 الشحن. ندخل، مو لازم النت نستنى. Oh my god ماشي. معانا في البيت كيس يعني. أوه. My God، الصوت الصوت الصوت. اسكت انت بعد. ما عليكم اخوي. طبعا الفيديو بيكون طويل، بس ما ادري بسوي عشان هذا صورت فيديو طويل. طبعا هذا بيطردوني ويقولون انت فيديوهاتك طويلة، فبوقف وارجع. انا اذا عصبت وخسرت جنبي شيبس حار، الشيبس الحار وش اسوي فيه؟ اذا خسرت باكله. تعرفون شلون باكله؟ يعني خلاص بموت، بنتقل الى رحمة الله. طبعا جنبي شيبس كبير، يعني شيبس أجنبي. تعرفون الشيبس الأحمر الجديد اللي مخلوطة كذا بحار نار كوري؟ والله شكلي هو جنبي تقريبا، هو جنبي وكبير وما راح أقدر أخلصه تقريبا. إذا تبغون الجزء الثاني قولوا لي عشان شوي ويخلص الفيديو. يلا، عملية القتل السلسلة، ما قتل إلا القويات. اثنين اثنين، nice. صفر اثنين صفر. هذول ما قتلوا ليه؟ هذول انقتلوا مرتين، مرتين مرتين. هذا انقتل، هذا انقتل، هذا انقتل. Okay، هذا صفر، ما انقتل، ما هذا تو ميت. هذا يلا باقي. والله هذا احسه اسطوري يعني. تراني ايه؟ تقريبا متى بيخلصون ذولي؟ تقريبا بجرب الشيبس شوي وارجع. حار الحار. فاز مرة واحدة. هي قصدي بنت البنت فازت مرة واحدة. حاطة ايموجي قاتل حار. بجرب باكلها كاملة، تتحدوني؟ باكلها والله احس عجبني، بس تقريبا في عندي كثير. متبقي اثنين. عراقية. 8 ثانية. Okay، انا جاهزة. هذا المطر. طبعا لا حد يقول لي بكره نزلي، تدرون ليه؟ بكره في مسبح، بيجينا مسبح كبير فخم عوف، نعزم بنات خالاتي. Okay، تدرون ليش احنا دائما نعزم بنات خالاتنا؟ انا في بنت خالتي صغيرة اللي هي تعرفونها في ثاني، مرة علاقتي فيها كبيرة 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 غير طبيعية، فاحنا دائما نعزم بعض. فالحين بجهز الشيبسينا. My God، يا رب ما اخسر من الحين. بسم الله. فينا حتى ما في نقز. Oh my God. Okay، ناكل. لا، ومسوية إنجليزية وفي الأخير طلعت سعودية. امسكي امسكي بس. تقريبا حطيتها 1. تقريبا أنا عجبني الشيبس شوية، بس حراقي حراقي مرة حراقي مرة حراقي. ما تمزح امزح، هذول بك ميع. خلاص وقع. مين اللي معاه؟ الحمد لله هو معايا معايا معايا، ما يقدر يحط لي، بس تقريبا بعطيها لأن هي معاها فريق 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 فريق. Oh my God، oh my God، برجع اكلها لان البنت حرفيا حرفيا مش حرفيا. انتي طيحي احسن، ما لنا خلق نروح نرجع ننافس. النت عندها يقهر. اطيح نفسي ليه؟ عشان ما اهرب منها، احسن طيح. لو خس والله حراقي. Okay الحمد لله. لا لا، ليش انا قلت اعمل حيقول. Okay، ما مجهز الشيبس جنبي تحت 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 ليه ما ادري، تحت ليه ما ادري. تقريبا انا غشيت ليه مت مرة واحدة وبعدين رجعني للحياة قبل ما اطلع هنا. ينشبني كذا والله. أخيرا أحسن. بعدين لا تقعد ترادد. ما كيفي بكيفي ما كيفي. رجع يرادد بعد. هذه ايش فيها؟ ناكل. اوكي هنا الزحمة. يلا يا جماعة. خمس مرات، تخيلوا خسرت 5 مرات. خسرت 5 مرات. طبعا للحين بناكل 5 مرات شيبس. ليه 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 ليه؟ تقريبا جاهز.